اليوم تشوفون بيه وجه اسكندر هذا الحلو. اي، وسنسوني اكيد. هاي اليوم. اكيد سنسوني همينه، وهذا اسكندوره. هذا مستخدمه. امي دا يسوي الرفوف مال الحمام لانه قررت اغير الديكور. هذا تنتونت. شوي. تعال ماما، جوا رجلين. شوف. يلا قوم، تعالي تواتي. عافية. هاتش هاتش. ها رمش، الشغلة مطولة اخويا. اخويا، شنو هاي؟ اثر النعاس. واخيرا ارامها معلق لي صورة اسكندر، خبلا صارن. فدواني لوليداتي الحلوة. وهسه رايحين المندرين، بس رايحين على العشاء مو على الغداء. فرحان انت اللي وجودك جنبي حسسني ان انا انسان. وكان نوصل، واخيرا راح ناكل سوشي، واخيرا الدنيا بدلة كرماله إلو هو عمر الحلو. جايتك حبيبي سوشي. وحبايبي، طبينا المندرين وازدحام مو طبيعي، ولازم ننتظر ساعتين حتى نقدر نفوت، وهيجي معناته يبقى عندنا فقط ساعتين نبقى. ومندرين مو رخيص، كلش غالي. بس صراحة استصعبنا احنا الانتظار ساعتين وعندي طفلين، فصعب. so راح نروح وين؟ للمول احلى شيء. مكان السليم والامان. شوف ما يعجبك تفوت. بالضبط. شكد حلو اظافري، wow. يلا وليت. شوف. نزلي. غير تسكتريري شوية، صارت الصودة حتى ما قام يصور عدل مثل العالم. نزلوه. يبوي عليكم. كان نوصل للمول حبايبي، هو ماكو غير هذا المول، ساعة الصودة. لا، اكو واحد واحد بس ارام ما يحبه. ممكن اعرف ليش ما تحب المول البعيد ارام؟ تعال لك، تعال نبقى نفتر على الزبالة. لك تعال، ليش بتحب المول البعيد؟ جاوبني ليش؟ أنت قصدي يم بيتنا؟ ليش؟ ساعة السلطة حبيبي، يرويح انتي، يرويح يرويح انتي. رام، هسه شو راح توكلنا؟ هسه تاكلون. يعني بس تدفع الريحة. جايين هذا ناكل. في واحد قطعة سوشي وهذا تدرون سوشي. شو سوشي. في واحد قطعة غيره وكان. ايوه، ناكل سوشي. بكتكم 6 دولارات. يا الله ايش قد جلف الرجال. بعد ما ماكل اي شيء وقاعد يشرب لي شاي. كمون، والله شوف. طلع شلون؟ تخاف. بس طيب والله، مو بس عبالك دارسين ريحته، بس هو مو دارسين. المهم شربنا شاي. المهم خلينا نروح ناكل حبايبي، اللي انا انتهيت، انا راح اتخربط من الجوع. اللي ما شاء الله، wow، بكرش ايش كبره. جينا ناخذ سوشي، خيارات كلش هواية. عمري ينام. ليش الاطفال يحبون الهوسه؟ ينامون على الهوسه. قلبي انا في الدواء. هذا اللي طلبناه انا وريري، وراح ناكل. راح ننتظر ارام، ما ادري وين راح. صارت الصوته، يمكن ذاك، اي ذاك، هذاك ذاك اجي العربي. لا، هذا تحت جديد. ها، شلون يمشي؟ شقاوات عيني. غير يوصل. ما لقاني. عيني حركات. هذا اكل ارام. سند ولا خلينا نقعد مثل البشر. حاطين كرتون. بابا، محترم نفسك. ماما، ها طيب، اقول لك هذا بصل. شوفوا هذا اللي يطلع ويا زعاطيط، هذا اللي يطلع ويا زعاطيط. يا حمامي يا حلو يا قمر، ما شاء الله عينهم على عمتهم، تقول هي الماما مو اني. ايش صار؟ ماما hello، يرجع ينام. Hello. ورا ال tea يسوون tea. Hello mommy، hi. شفت شاف بنوته سرسري من هسه وليدي بنوته. هاي البنية، شوف شوف وراها وراها. أرام يضرب أرام. ايه سرسري تتوني. وانت خليك بس اشرب حليب وزوع، اشرب وزوع، اشرب وزوع. مغط. ها النبا شنو؟ شو ايش فكرة صارت؟ ايش فكرة؟ ها؟ صارت تدورين النسوان من هسه ولك؟ وش نسوان من هسه تدورين؟ بودي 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 بودي. أوه. وين الطوبة؟ ماكو طوبة هنا. يلا عمة تفضلي، تفضلي عمة تفضلي. امشي عمة، ما ايش بيش يراد لك دفعة. طبعا على هيلك حقنا النعس. المحل اللي احبه يقوم منزلين سيارات على اساس، يعني خلينا نشوف. أكيد هنا أنا كنت أحكي بالفيديو، بس من جيت أشتغل على الفيديو المقاطع هذا اللي مصورتين ما بيهن صوت وما أعرف شنو السبب. هنا أنا كنت دا أقول إنه هذا محلي المفضل وكل ملابسي من عنده وتراكسوتاتي، وهاي القماص همينة كلش عجبني وألوانهن حلوة، بس ردت لون أسود ولقيت لون أسود، بس للأسف إنه قياسه X small وأني ألبس M، و especially هسه وزني أحتاج قياس L على مود تكون فضفاضية وكبيرة. هنا قررنا نروح للأسانسير على مود نصعد الطابق الثاني، وبالدرج الكهربائي ما نقدر نصعد لأنه عربانتنا كلش طويلة مثل ما شايفين، تعتبر عربانتين في مترهم. كانت عربانة سنسوري نفر نقدر نراهمها، بس بهاي صعبة يعني ثقيلة. نانا ريري شافت القماصل اللي عاجباتها، بعدين احتارت باللون، يا لون تاخذ أسود لو أبيض. بعدين أنا سألت رم قلت له آخذ، قال لا لا تاخذين. وأنا صراحة ما ألبس قماصل قصار لحد ما أشفط كرشي. لأنه فعلا الشارات القصيرة تفيد بس للبنات اللي ما عندهن بطن. وهنا أنا بعدين الأخوان تكافشوا بسبب السعر، هي تقول له رخيص، هي تقول له رخيصة، أي هو يقولها غالي، هي تقول له رخيصة وهو يقولها غالي. قامت تطرطق ريري، طبعا ريري هذا اسم الدلع، okay. بعدين هنا أنا تسألني يا لون تاخذ، الأبيض حلو. بعدين قلت لها أني غيري، أخذي هذا اللون البنفسجي، ما أدري جوزي ما تركواز ما أدري شنو، أنا هذا صعد الصودة. المهم لهناك قالت ها خلاص خي ولا ناخذ من المول ذاك. فالحمد لله وصلنا للأسانسير. هنا أنا اسكندر بعده نايم، خلص الطلعة كلها نايم الشوخر، وبالليل بالقوة ينام بالدفرات. هنا أنا سنسوني هم دا أحكي وياه حتى ما يزعل وليدي الحلو، واحترم يعني يباوع اليمين واليسار. هنا طبعا سنسوني تعبان جوعان هلكان من اللعب وما يعرف شي يسوي. اسكندر بعده نايم. ووصلنا عبالنا اكو sale، عبالنا اكو حذية بيها خير، تالي ما طلعت حذية كلها كعبات، ما اعرف شيني، ما اعرف صايرة ازمة يمكن مال كعبات، وماكو اي sale، كلش غالي. يعني اليمنى احسن افضل من هذا المول. فواني رحت على ذنيك الفساتين لان كلش حبيت، و especially هذا الوردي البصلي. مثل ما طبيت طلعت. لان ماكو شيء حلو. صار ابد مو مثل قبل. قبل كل شيء اشوفه يعجبني، هسه شوية صاير ذوقي صعب. ايش مالك تباوع علي؟ تفضل. هاي طوها ماركات، ماكو ماركة ما تعرفها، وانا ولا ماركة اعرف، انا بس البس. شو اسمها الماركة خيي؟ جودر؟ ها، مرت اللاعب هذيك شفتوها؟ ذيك شو اسمها؟ كريستيانو؟ كريستيانو؟ ايه كريستيانو. مبروك علينا. هم تحب برشلونة. ايش مالك؟ اشتري حلويات لبنى. امشي بنى، احنا شي سحب بس يباوع. شوف شوف، ها ليش ما اشتريت لي؟ انا اشتري. يا اعطيني اياها. تعرف بتصل لي الفلوس بس يباوع. لا انا حباب قلبه طيب يدفع عادي، بس غير لو كل شيء طيب صح لو لا؟ مو بكي. مو هم اكل. ها خلاص اكل عادي، بس غير شغلات مو عادي. ليش يعني مو عادي؟ ولو انا تهمني الاشياء غير الاكل. انا معكسي، اهم شيء الاكل. ساسوني قاعد يغني. حبايبي هسه حنروح للبيت وحنودع المول، لان احنا تعبنا، احنا انتهينا والله. الطلعة ويا الجهال مو ما تراد، الطلعة ويا الجهال تعب، لانه حط الكاسه شيل الكاسه، نزل العربانه صعد العربانه، حليب شنطه، wipes حفاضه، ما تفهمون شيء من الطلعة، وخصوصا الطفل عمره سنة يقعد يخمط، فولا تفهمون اي شيء. راح يقعد بالبيت لحد ما يكبرهم ويطلع احسن. باب المول واسكندر بعده نايم. اي عافية. يلا حبايبي لهنا ونقلكم شنو؟ شنقلهم؟ شنقلهم؟ اي ارام bye. ما يعول يقول bye، كشتوا له تصوير.